مسرحية جديدة بلشت مع ممثلين كمان جداد. نحن الممثلين الجداد؟ شباب وصبايا رح يولعوا المسرح. وين بيقعدوا العالم؟ كل نكتهم عيار تقيل. شو عم يحكوا عني؟ مسرحية ناقية بنفسها بس نازلة بالمعركة بقصة كلها أبطال. أنا البطل، أنا البطل، أنا بطلة، أنا البطل، ما حدا غيري بطلة، أنا البطل. هيدا وفاق مسرحي، وفاق وطني لمارك قداح على مسرح أوتيل لورويال.